يا يوسف مش كل واحده تتعلق بيها تحبها، كل واحده تتعلق بيها تحبها. البنات لا، البنات فجاه يتخطبوا، تسيب ديك امك انت وتروح تجري وراها، هيبقى جوزها، هيعملها واحده. لكن انت حب، حبيتك كل حاجه، بس مش هتستحمل بقى هي، عشان كل ما تحب دلوقتي تتدب على جوزك. واحده مش عارفه ايه، بلاش افسر، بلاش افسر عشان ما حدش يزعل، عشان ما تزعلش من كلامي. انا ولا هم؟ انا مش مهم. وانا بقول قدامهم، وانا بتكلم قدامهم، انا بكلم ابني لوحدي، انا بكلمهم هما، انت هتسمعهم الكلام؟